عندك وضدها، كل دي لها عبودية وده لها عبودية. مثلا انت النهاردة فرحان، الفرح له عبودية، ضد الفرح ايه؟ الحزن. الحزن له عبودية. تمام؟ اليقظة لا عبودية. طب النوم له عبودية. الشبع له عبودية. الجوع له عبودية. الحر له عبودية. البرد له عبودية. كل حاجة، كل صفة هات ضدها يبقى انت محتاج تبقى عبد هنا وتبقى عبد هنا. خلاص؟ قول لي بقى، هل يمكن ان يمر طرفة عين عليك وانت مش عبد؟ مستحيل. اذا العبودية هي الحياة، تشمل الحياة كلها. فاذا انت مطلوب تبقى عبد في كل لحظة في حياتك. طب ازاي ابقى عبد وانا مش عارف اصلا العبودية، كل عبودية ايه المطلوب مني فيها؟ يبقى ناشئ طريق الى الله عز وجل. يعني انا فاكر مرة كنت رايح ادرس في حلوان، منطقة بعيدة عن مدينة نصر اللي انا كنت قاعد فيها يعني. وعملوا طريق جديد استراد، طريق سريع، وكانوا لسه يعني يرصفوا فيه يعني على مراحل يعني. فقالوا لي امشي في الطريق ده جديد هتوصل لحلوان، بدل ما تطلع من على الكورنيش بتاع النيل طويل، لا الاستراد ده ما فيش فيه اشارات وبتاع، وهتوصل لحلوان في ربع ساعه، بدل ما كنت توصل في ساعتين توصل في ربع ساعه. قلت والله فكره. وانت ماشي في الطريق تلاقي منزل من هنا وتلاقي منزل من هنا وتلاقي منزل من هنا، انت ما انتش عارف المنزل ده يوديك على فين. بعد الطريق اللي هو كلف ملايين مملينه، المفروض يحط لي يافطه ب5 جنيه ان الطريق من هنا يودي على هنا. انا مش عارف، ما فيش ولا يافطه. طب انزل، طب هنزل الف واكتشف انه مش هو، ارجع الطريق تاني، مش هوصل حلوان. دي علامات طريق، دي علامات. اذا انا ما حطيتلكش على العلامات الموجوده دي لا يمكن توصل لهدفك ابدا. يقول لك الطريق من هنا يديك سهم من هنا، سهم من هنا، اقدر اوصل، لكن بلا سهم، طريق طويل ولا سهم، كل متى تصل. تمام؟ ففضلت ماشي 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 ومش عارف انزل فين لحد ما وصلت للزلط اللي هو لسه ما تصفش. رجعت تاني دواليك عشان ادور على القصه، واتصلت واعتذرت عن الدرس لانه ما عرفتش اوصل. تمام؟ الطريق الى الله عز وجل كده في علامات طريق وانت ماشي. يقول لك احذر انك تدخل هنا، وهنا خطر، وهنا بتاع، والكلام ده. مين اللي يقدر يدلك؟ اللي عارف بقى مواطن الشياطين وعمل الشياطين وعمل اعداء الانس ومش عارفين الكلام ده. لازم يكون في دليل يقول لك روح هنا روح هنا. ده الطريق الى الله تبارك وتعالى، اللي هو الطريق الطويل الذي يشمل عمرك كله. عشت 100 سنة، عشت 200 سنة، عشت 150 سنة، عشت 60 سنة، نهاية حياتك ده نهاية طريقك. لما تكون ماشي في الطريق الطويل ده هو وما عندكش عالم واحد تسأله، يبقى إذا أنت ما عندكش أسئلة تتعلق بالدين، بدليل أنك مش محتاجه. يعني واحد صحيح البدن يحتاج طبيب في إيه؟ ما يحتاجش